قل المليحة في الخمار الأسود ماذا فعلت بناسك متعبد. قل للمليحة في الخمار الأسود ماذا فعلت بناسك متعبدي. قد كان شمر قد كان شمر للصلاة يا داعيا لله مرفوع اليد متوسلا متضرعا للمنجد يا طالبا منه الشفاعة في غدي. قل للمليحة في الخمار الأسود ماذا فعلت بناسك متعبدي. ماذا فعلت بناسك متعبدي. فسلبت منه دينه ويقينه وتركته في حيرة لا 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 يهتدي لا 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 يهتدي لا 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 يهتدي لا يهتدي. ما شاء الله كتير.